هاي السيارة راح تكون من نصيب واحد بيكم يتحقق حلمه. تسوي بهذا الربع دينار المشقق والملزق، تشتري الجبس مال علي كيكي بربع دينار وتربح سيارة سنة 2025. سيارة شنو؟ شقة مؤثثة وكاملة خلينا لكم بداخل الجبس، ولا سيارة ولا سيارتين ولا ثلاثة ولا أربعة، 10 سيارات وآلاف الجوائز، بلي، سكوتر، باسكر، خلاط، شنو ببالكم خلينا بداخل الجبس ما عدا الجوائز النقدية. شو ما اريد منكم، تعال يا ابو جلده تشترون الجبس بربع دينار، تعال هنا اجمع حروف كلمة علي كيكي، 7 احرف، اذا جمعتها يعني هيك يصير هذا الحرف 7 احرف، اذا جمعتها تاخذ السيارة فورا. الجبس بفضل الله مال علي كيكي آلاف الجوائز بي، سيارة وشقق. شنو الجبس؟ 3 اشكال جبس، شكل بوشار وشكلين شامية، والقطعة بربع دينار وآلاف الجوائز بي. الربع بالعراق ما له قيمة، بس علي كيكي خلى له قيمة، تشتري جبس مالتي بربع دينار وتربح هاي السيارة لك. الكمية خير من الله. دسد يا ابو جلدة.